تيتا شو عم تعملي اليوم؟ بعصر حامض. ايه بكون غسلتها الحامضة، بعصر حامض. اوكي. بحطها بالقنينة بكبه لأنه بتحطيها بالقنينة بقشرة؟ ايه بالقشر. هيك أيوة. وبتحطي معهم مي؟ بحط معهم مي وبقشر كم سن توم بحطهم. حامض وثوم تنقعيهم بمي، اوكي. شو بتعملي فيه؟ 5 ساعات منقوعين بعدين بشرب. 4-5 ساعات تنقعيهم بعدين إيه. تشربيهم؟ بعدين بشرب. هيك كلها مع بعضها بتشربيها ولا كل يوم شوي؟ لا كل يوم كباية كبايتين. شو بتفيد هيدي؟ هيدي بتروح الرشح القريب، بتفتح مناخير المناخير. اوكي. بتقوي النظر، بتقوي السمع. كثير منيح. حط الحامض ايه. بعدين هيدي فرجينا كيف؟ لأنه اللب كتير منيح مع القشر تكون مغسلينها. اوكي. وبتشربي كل يوم قد ايه كباية كبيرة؟ كبايتين. كبايتين كبار؟ ايه. صحتين، جربوها وخبرونا.